من خليج السان جورج، هالخليج اللي بحبه قد الدنيا انا، رح نطلق بيروت 2020. شو هي بيروت 2020؟ رح نسعى مع الهيئات الاقتصادية ومع المجتمع المدني ومع الجمعيات الأهلية ومع أهل بيروت ومع الشعب اللبناني كله، نرجع نرد شعاع هالعاصمة هيدي للعالم كله. ودور ايزو لبنان بهال بيروت 2020 إنها تشتغل مع مراكز الضيافة والمطاعم والفنادق والمنتجعات السياحية إنه ينظموا عملية سلامة الغذاء وحسن الضيافة والتميز في الخدمة. بنتلاقي قريبا على مواقع التواصل الاجتماعي www.beirut2020.com.